أنا من ريف إدلب الشرقي، وإحنا فقيرين، والله يساعد ما عندنا شي ولا عندنا شياتين، وما عن أنا مرضانة، معايا ضغط، معايا مناقير، وجوزي زاد هالشكل هذا، زاد عنده مرض نفسي ويدوخ ويقع. احنا إذا تحننت علينا العالم كلينا، ما تحننت علينا العالم ما كلينا. واحنا لا عنا منظمة ولا عنا رئيس مجلس محلي بالقرية ولا عنا شيء ولا عنا مساعدات خالص خالص. وشفت المطبخ بعينك، ما عنا شيء خالص بهالمطبخ، ما عنا شيء بالمطبخ خالص خالص. واحنا الله يساعد، بدنا 20,000 بالشهر أنا وجوزي لا نجيب دواء لحالنا. ومنين بدنا نجيب؟ منين بدنا نجيب؟ ما عنا. تحنت علينا العالم كلينا، ما تحنت علينا العالم ما كلينا. وهذا الدواء قدامي ده شلونه يا خيي والله. وشفت المطبخ بعينك وشفته، وعنا ناكل خبيز من عاد خبز، ما عندنا شيء خالص خالص. والدواء هذا ده بدنا كل شهر ب20,000، كل شهر ب20,000. ومنين بدنا نجيب؟ ما حد يحنن علينا، يعني ما حد يحنن علينا خالص خالص. أيام أهل القرية تنطينا، أيام بعنا الجرة، جرة الغاز، وبعنا الغسالة، وبعنا التلفزيون، وبعنا، ما خلينا شيء حوالينا، ما خلينا شيء اللي بعناه. منين نجيب احنا؟ احنا الله يساعد، ما عندنا شيء، ولا عندنا أرض، ولا عندنا شيء، ولا عندنا زيتون، ولا عندنا شيء، ولا عندنا شيئتين. احنا الله يساعد، عنا كنا أهل خبيزات. والله العظيم عنا كنا الخبيز، ما عندنا شيء خالص خالص، ما عندنا شيء ناكل.